ليه عم تحكي معي؟ آخ ماما، أنت رح تعملي لي شعري بروتين. تكرم عينك يا مريم. وهي الكوفيرة ملك عم تعمل لك شعرك بروتين. وأخيرا يا متابعين رح تشوفوا شعر مريم بال look الجديد غير شكل. هلأ رح تشوفوا النتيجة النهائية، وخليكن معنا بالفيديو للآخر. ما هيك مريم؟ كيف رح يطلعوا شعراتك هلأ؟ حلوين ولا مو حلوين؟ حلوين. متأكدة؟ ايه. طيب هلأ رح نشوف نحن والمتابعين كيف رح يطلعوا شعراتك، لأنه هون يا جماعة مريم دائما تحب الشعر المفرود وتحب الشعر الطويل، فقررنا أخيرا حتى نتخلص من نفشة الشعر نعملها بروتين. وشوفوا شعرات مريم ما شاء الله كتير حلوين. هون بعد الحمام عم ننشف لها إياهن. شو عم يعملوا لك مريم هون؟ بروتين. عم يعملوا لك بالسشوار؟ ايه نفشي. طيب مين عملت لك شعرك؟ مين؟ خالته أسماء. شو بدك تقولي لها لخالته أسماء؟ I love you. I love you. ايه. قولي لها tack. Okay. Tack så mycket. Tack så mycket. وهون الأميرة مريم فرحانة كتير بشعراتها وعم بتدور ومبسوطة ومعاطية فرحتها لحدا. كنتي فرحانة هون مريم؟ كنتي فرحانة؟ ايه. هون بدها تعمل قلب كتير حلو لخالة أسماء اللي عملت لها شعرها. وشو بدك تقول للمتابعين؟ حطوا لها like لمريم يا متابعين. حطوا لي like.